Chapter 3 Part 2 الفصل الثالث الجزء الثاني من قصة أوليفر تويست. The boy smiled and asked, Are you going to London? الولد اللي أوليفر قابله فضحك وبيسأله بيقول له هو أنت رايح لندن؟ Are you going to London? Yes, answered Oliver. Yes, answered Oliver. أيوة أنا رايح لندن. Do you want a place to sleep? أنت عايز مكان تنام فيه؟ Oh yes please said Oliver. بيقول له أيوة يا ريت. I slept outside in the cold for 7 nights. فأوليفر بيقول له أنا نمت في البرد لمدة 7 ليالي أو 7 أيام. Stay with me. الولد بيقول له stay with me يعني اقعد معي أو خليك معي. I know an old man in London. أنا أعرف رجل كبير في السن في لندن. You can sleep at his house. وهتقدر تنام عنده في البيت أو هتقدر تنام في بيته. Oliver was happy to accept his help. أوليفر كان سعيد ووافق على طول على مساعدة الولد دوت لأوليفر أو مساعدة الولد دوت ليه. My name is Jack Dawkins. أنا اسمي جاك دوكنز. But they call me Dodger. بس الناس بيقولولي Dodger. The two boys walked to the big city together. والولدين مشوا مع بعض نحو المدينة الكبيرة. It was almost 11 p.m. when they arrived in London. الساعة كانت حوالي 11 لما هم وصلوا لندن. Oliver followed Dodger. أوليفر مشي مع دوجر اللي هو الولد اللي كان معاه. He looked at the small dirty streets and the old houses. He looked at the small dirty streets يعني هو بص كده على البيوت والشوارع. بص على الشوارع لقاها شوارع كده يعني dirty يعني يعني متسخة. تمام. small dirty streets شوارع صغيرة متسخة. and the old houses والبيوت القديمة. The ground was wet. الأرض كانت مبتلة يعني زي ما نقول كده الأرض يعني كده معفنة والشوارع معفنة برضو والبيوت قديمة. منطقة زبالة يعني. سوري على اللفظ بس هو يعني ده الوصف بتاع المكان يعني. Everything was ugly. كل شيء كان قبيح. ugly يعني قبيح. There was an awful smell everywhere. كان في ريحة معفنة في كل مكان. Dodger stopped in front of an old black house. دوجر وقف أمام بيت قديم لونه أسود. He and Oliver went up some broken stairs. هو وأوليفر طلعوا في البيت دوت وطلعوا على سلالم مكسرة. Some broken stairs. They entered a dark, dirty room. هما دخلوا في غرفة مظلمة وكانت معفنة يعني أوضة معفنة كده. dirty يعني متسخة برضو. There were a lot of young boys. كان موجود ولاد كتيرة جدا. ولاد صغيرين. young boys يعني أولاد صغيرين.
There was an ugly old man near the fire. وكان في راجل كبير، راجل عجوز كده شكله وحش جدا. ugly old man، راجل عجوز شكله قبيح. near the fire، كان بالقرب من ايه؟ من المدفأة أو من النار. He had red hair and a red beard. هو شعره كان لونه أحمر ودقنه حمرا. He wore dirty clothes. هو لابس هدوم متسخة أو شكلها معفن. He smiled at Oliver and said. ضحك لأوليفر وقال له I am happy to meet you. I am vegan. أنا سعيد لمقابلتك. أنا اسمي vegan. Oliver looked at all the handkerchiefs hanging in the room. أوليفر بص لقى بقع كتير قوي مربطة في الغرفة. بقع احنا قلنا اللي هي مفرش كبير كده وبيلفوا فيه حاجات زي هدوم وكده، بنسميه بالمصري بقجة. فهو لقى البقج دي كتيرة قوي، البقجة كذا واحدة يعني متربطين وموجودين في الغرفة. فاحنا هنعيد تاني بنقول Oliver looked at all the handkerchiefs hanging in the room. أوليفر نظر إلى كل البقج اللي كانت موجودة في الغرفة. hanging يعني كانت متعلقة في الغرفة. Vegan said we washed them. ففيجن بيقول، اللي هو الراجل العجوز دوت، بيقول بيقول احنا غسلناهم. we washed them. Now sit down and eat some sausages. الراجل بيقول لأوليفر، بيقول له اقعد وكل شوية سجق. Oliver was happy to eat some hot food in a warm room. أوليفر كان مبسوط إن هو بياكل أكل سخن في غرفة دافئة. He soon fell asleep. ومفيش شوية كده ولقى نفسه وقع في النوم أو خلاص دخل في النوم يعني. يدوبك أكل وبعد كده حس إن هو عايز ينام، ونام بقى من كتر الإرهاق طبعا وكده. مشوار 70 ميل عشان يجي لندن. طيب The next morning Oliver woke up late. وفي صباح اليوم التالي أوليفر صحي متأخر. Bacon prepared a cup of coffee. Bacon حضر فنجان من القهوة. He turned around and looked at Oliver. هو لف كده وبص على أوليفر. Oliver closed his eyes and didn't move. أوليفر غمض عينيه وما كانش بيتحرك أو ما اتحركش، يعني غمض عينيه بسرعة كده وما اتحركش. Fagin thought Oliver is still asleep. Oliver لسه نايم. So he took a box from a secret place in the floor. Oliver is still asleep. Oliver لسه نايم. هو vegan thought يعني vegan فكر. Oliver is still asleep. Oliver لسه نايم. So he took a box from a secret place in the floor. ففيكن لما لقى أوليفر لسه نايم فراح جايب صندوق من مكان سري في الأرض. He put the box on the table and opened it. هو أخد الصندوق وحطه على الترابيزة وبعد كده فتحه. He took out many beautiful watches and splendid jewels.
بعد ما فيجن فتح الصندوق فطلع منه ساعات جميلة beautiful watches and splendid jewels ومجوهرات ثمينة جدا. Suddenly وفجأة فيجن saw Oliver wake up. فيجن شاف أوليفر صاحي. فيجن quickly closed the box. فيجن بسرعة راح قافل الصندوق. He was angry and said. فيجن كان غضبان جدا وراح قايل Why are you awake؟ انت ايه اللي مصحيك؟ I'm sorry sir. أنا آسف سيدي. I just opened my eyes said Oliver. بيقول له ايه؟ بيقول له انت ايه اللي مصحيك؟ فرد عليه أوليفر بيقول له أنا آسف أنا يدوبك لسه مفتح عينيا. فيجن بيسأله بيقول له did you see those pretty things؟ قال له انت شفت الحاجات الحلوة دي؟ فأوليفر بيقول له yes sir. قال له أيوة شفتها. فيجن بيقول له I am an old man and they are all I have. أنا رجل عجوز وده كل اللي حيلتي. Now go and wash your face. قال له يلا قوم روح اغسل وشك. Oliver thought Vegan must be a miser. أوليفر فكر وقال أكيد فيجن ده راجل معذور. He lives in a dirty place and has many jewels. هو معاه مجوهرات كتيرة بس ساكن في مكان معفن. At that moment, Dodger and his friend Charlie Bates arrived. وفي نفس الوقت جه دوجر ومعاه واحد صاحبه اسمه تشارلي بيتس. They all sat down and had breakfast. كلهم قعدوا وبدأوا ياكلوا الفطار بتاعهم. Did you boys work this morning؟ فيجن asked. فيجن بيسألهم بيقول لهم هاي أولاد عملتوا ايه في شغل النهاردة؟ انتوا اشتغلتوا النهاردة؟ ففيجن بيسألهم انتوا اشتغلتوا النهاردة؟ Yes we did. أيوة اشتغلنا. Look. قالوا له بص. Here are some wallets and some handkerchiefs. قالوا له أهو شايف معانا محافظ ومعانا بؤج أو مناديل. طبعا الناس زمان كانت بتحط الفلوس في منديل. تمام. فهم طبعا كده يعني وضحت إن هم عصابة وبيشتغلوا مع بعض في إيه؟ في السرقة وكده والنشل والحاجات دي. وده كان الحال زمان في إنجلترا. تمام. في لندن. وكانت طبعا في حاجات برضو يعني حاجات وحشة وحاجات كويسة. ودي من ضمن المساوئ الحياتية في لندن من زمان قوي. تمام. أتمنى يكون الفصل الثالث عجبكم وأتمنى تدعموني بالشير واللايك والسبسكرايب. Thank you so much.